السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاول نشوف معكم كيفاش نكرييو لو طو دو تاكس. كنمشي هنا ستركتور، كندير طو دو تاكس، كتخرج لي هاد لاباج، كندير بوطون دروا اجوتي ان نوفيل اليمون، كطلع لي هادي، كيطلبوا مني هنا كود دو تاكس. هنا لو سونس كدير سوا ديدكتيبل سوا كوليكتي. انا مثلا غادي نخدم في تي في ريكوبيرابل الاولى، غندير ديدكتيبل. انا طايف لو كود هنا باغ اكزومبل ندير تي 20، في l'intitulé ندير تي في ريكوبيرابل، pardon, récupérable sur charge 20%. هنا كيحدد لو كونت 34 55 جوج 000. هنا في لو طون 20%. هنا كيطلب منك لو كونت جينيرو غاتاش. لو كونت اللي غندير هنايا ان فوا ندير فاش نبغي نسيزي مثلا شي اكريتور، ان فوا ندير هذاك لو كونت اللي غندير هنا اوتوماتيكمون يطلع لي الكالكول ديال تي في اوتوماتيكمون. باغ اكزومبل انايا مثلا غندير 6111 000 achat de marchandise entrée. ان فوا انا غنسيزي هاد achat de marchandise اوتوماتيكمون غادي يحسب لي لا تي في. مثلا نشوف واحد لو كونت واحد اخر، ندير مثلا 61 22 باغ اكزومبل achat de matière et fourniture. كنخرج من هنايا، نجي لهنا عاوتاني ندير بوطون دروا اجوتي ان نوفيل اليمون. دابا غادي نكري تي في كوليكتي ولا فاكتوري. هنا لو كود دو تاكس ندير باغ اكزومبل اف 20، l'intitulé TVA facturé, le compte 44 55 000. هنا لو طو 20%. هنا في لو تيب غادي نبدل لي لو تيب. في ديدكتيبل درنا تي في دي بي، هنا تي في انكاسمون حيت تي في فاكتوري. هنا في لو كونت غندير ليه فونت دو مارشانديز مع 111000 اونتري. غندير باغ اكزومبل مثلا 71 24 فونت دو بريستاسيون سيرفيس اونتري، وكنخرج. هاهو كيتكري هنايا. هنا كنكون كرييت لي طو دو تاكس ديالي، كنمشي نجربهم. دابا فين غنمشي؟ نجي هنا تريتمون جورنال دو سيزي، كندخل هنا باغ اكزومبل جورنال اشا جانفي اونتري، كبر هادي، كندير باغ اكزومبل مثلا لو 2 درت واحد لاشا دو مارشانديز 61 11 000 طابيلي فاكتور نيميرو 1 2 3 غندير 1000. هنا غنجي ندير طابيلي 34 55 جوج 000 طابيلي فاكتور نيميرو. هنا طابيلي هو اوتوماتيكمون حسب لي هنا 200، اوتوماتيكمون حسب لي لا تي في. انا عطيتو لو كونت ديال اشا د مارشانديز، حسب لي لا تي في اوتوماتيكمون. كندير اونطري فوالا، كنكمل ليكريتور ديالي. انا غير بينت لكم هنايا كيفاش كتكالكيلا اوتوماتيكمون. تقدر دير واحد لو كونت واحد اخر هنايا، مثلا سيبريمي هادي، نجي باغ اكزومبل مثلا نعطيه 61 22 فاكتور نيميرو 1000 اونطري 34 55
جوج زيرو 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 طابيلي. هنايا اوتوماتيكمون كيحسب لي لا تي في. هادوك لي كونت كاملين اللي حطيتهم قبيله في لي طو دو تاكس كلهم اون فوا كندير شي كونت منهم كيطلع لي هنا لا تي في اوتوماتيكمون كالكوليها اوتوماتيكمون. فوالا هنايا كنكونوا سالينا هذا الفيديو ونتمنى يعجبكم، والله ولي التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.